كيفك؟ Welcome. Welcome، كيفك؟ شكلك مروقة. انا والله عم اطبخ، بتعرف يعني انا طبيخه كل يوم بطبخ وهيك. شو عم تطبخي؟ مرقة فروج ورز، قوم تعال كل. لا والله انا اكلت شوي، بعدين مسكت ال diet، انا خلاص رجعت على النادي. Diet. ليك كلها الذاكرة Diet. العضلية. بطاطا، diet. شو صار امبارح نور؟ شو صار؟ تعي نحكي لهم. شو؟ تعي نلعب جولة، عم بيحكوا لي شو صار امبارح، مو ما نزلت story. وانا فاتوا لعندي، شو صار؟ رحتوا على السينما؟ طعماكي السوشي؟ ايش خص؟ رحنا على البحر يا جماعة، لأنه كان وقت متأخر وما في سينمات، بس هيك الصورة كانت موجودة. كان الوقت متأخر وما رحنا على مكان. ايوه. رحنا على البحر، جبنا بزراياتنا وعصيراتنا، بركنا نسولف. ما عافت شيء ما حكت لي اياه، ما عافت شيء ما حكت لي اياه، حكت لي كل حياتها من اول ما خلقت لهلا، ما خلتني احكي كلمة. عن جد ما خليتك تحكي؟ بمزح معك، بمزح. شو يسوي بيك هلا؟ ليك يلا دق لي الجرس، جابوا لي شغلات بس ما بعرف من مين. صار فترة عم بيجيني شغلات كثير، جاني هاي الاشياء. حلو. عيد ميلادي، ايش تجيبي لي على عيد ميلادي؟ ايمتى عيد ميلادك؟ رانج روفر بعد 3 ايام. والله؟ اه. رح تحتفل صح؟ مع الاسف لا. ممكن مع رفقاتي بس هيك. ايه يعني الرفقة، انه يعني اذا تصير جمعة او شيء. ممكن صارت بقول لك طبعا. ان شاء الله خلص. هذا تجيبي لي سيارة مرسيدس على عيد ميلادي؟ مفاجأة، هذا عيد ميلاد انت حكيت. امزح معك يا بنت. هلا عبودة، كبسوا على الشاشة يا جماعة، خلينا ناخذ قفازات. كيفك اليوم؟ والله الحمد لله. كيف اخبارك؟ شو اخبارك؟ رواق، وانت؟ الحمد لله رواق. طيب يا جماعة، مشان الفضول اللي عندكم اسألونا أسئلة وهي بتجاوب وأنا بجاوب عن ليلة امبارح أو على شخصياتنا أو وجهات نظرنا وهيك. يلا أنت إذا بدك live من عندك سؤال أو أنا نفس الشيء. يلا أحلى اثنين. شو يسوي بيك الله بعد. يلا كبسوا على الشاشة، كبسة. كيف شخصيتها نور؟ والله شخصيتها هيك، يعني كيف أقول لكم، طيوب البنت، بس يعني اللي بقلبها على لسانها، كل شيء بتحكي، كل شيء حكت لي. لا بس يعني لأنه لا بتعرف إنه أنا تتصدق. بحفظ السر يعني، بس يعني قلبها على لسانها، ما عندها خبز، هاي أهم شيء، ما عندها لف ودوران، خلاص بتحكي كل شيء. يلا دورك، اختاري سؤال. اختار سؤال. صريحة، أيوة صريحة صريحة. ايه صريحة، ما بحب خبي شيء أنا عادي. مو على أساس محجبة؟ لا ما أنا محجبة البنت. مين قال لكم محجبة مشان الله؟ ما أنا محجبة لا، بس هي بتلبس عبايات style، ما أنا سألتها السؤال. ايه بتلبس سألت العبايات السؤال. Style، بتلبس العبايات style قال. علي thank you. Triple يا جماعة، خلينا ناخذ قفازات، بدنا 3 أشخاص يدعموا. كل إنسان. يلا. عن جد أنا وياك بنشبه بعض؟ أنا وأنتي؟ مدري. لا ما في شبه، لا. تخيلوا أنا من دون شفايف بطلع نفس نور مار. لا يا الله، لا ما بنشبه بعض، لا. ما في شبه، أنت أحلى طبعا. لا يا عمري الله يحلي أيامك، خجلتني. أكيد يعني بنت أحلى من الشبه أكيد. شو بقعدة امبارح شو أخذت هيك فكرة عني؟ يلا أنت جاوبي، أنا جاوبت. شو أخذتي فكرة عني بقعدة امبارح؟ كتير حباب، كتير طيوب، وبشكل عام بحب يساعد نور والله. تسلمي. وين حتنعرض Joy Award؟ Joy Award ولا أنا شو عرفني؟ طيب. طيب يلا. لحظة، اسألوا يا جماعة، اسألوا سؤال، اسألوا سؤال، اسألوا سؤال. شو المخططات اللي حكينا عنها؟ روحي جاوبي. المخططات؟ انتظروا، يعني surprise لازم. تقول طز روح. والله انا هيك حسيت عم تقول طز روح. لا لا، حنصور كتير شغلات نار والله، انتظروا خلص. ان شاء الله قريبا. اليوم على اساس نصور، بس ايمتى صحيتي انت صحي اليوم؟ والله انا فايقه من الساعة 3، قلت لك موعدي الساعة 1 بس ما لحقت، ما رحت. احلى حياة. انا هي رجعتي من انت الجيم. ايمت فايق؟ انا لا، فايق من 2 كمان. حلو. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. يلا تعالي نلعب جولة تانية وروحي كملي طبخ واروح انا. يلا. اخذنا قفازات ولا لا يا جماعة؟ كتبوا لي. طيب، هل انت نفس الشكل على الواقع؟ وهل انا نفس الشكل على الواقع؟ جاوبي انت. انت ايه نفس الشكل. وانت الصراحة نفس الشكل. بس مو احلى شوي؟ انت هون كثير مصفية وجهك، وهنيك صافي يعني، بس انت هون مصفيتيه over، فعلى الواقع مبينة حقيقية اكثر. طيب انا حاطة فلتر، خليني اشيله هيك. انت شلتي شيء؟ ايه كنت حاطة، لحظة هذا كنت حاطة. جمدنا، ما عاد مبين هلا. كنت حاطة هذا الفلتر. okay هيك احلى. طيب من عدا فلتر احلى هيك يا جماعة وجهها بالحياة. شو اكلتوا؟ ما لك ما كانت جوعانة، اكلنا بزر وشيبس وعصير. عرض علي كتير، قال لي شو اجيب لك اكل، وين بدك نروح. عكيفك عكيفك. جنتلمان. يخرب بيت، صحيح ما عندي رأي، ما عندي رأي. طب بدك تشربي العصير مانجا ولا فريز، strawberry، فراولة؟ عكيفك. طب انت شو بتحبي اكثر؟ عكيفك. قلت لها خلي يكون عندك شخصية شوي. طب بتحبي البزر الاسود ولا الابيض؟ عكيفك. جبت من كل واحد اثنين. هلكتني. كل شيء على كيفك. طب تتفرجي على فيلم ولا نروح مثلا نشرب شيء؟ على كيفك. هلكتني والله هلكتني. اخر مرة بتقولي على كيفك. افرضي رايك شويوني لو المرة الجاي، تمام؟ شوي شوي، مو كتير طبعا. والله انا يا نور ما بحب تقل على حدا، خلص عادي. ما انت اللي عم تطلبي، انا اللي عم بعرض، فانت اختاري بس. ما هو على الحالتين رح اسوي هالشي، بس انت اختاري. ما اختارت وما اختارت وما اختارت. قال اجي وما جاني، نسى وعده لو بدا ينساني. عم بيسالوك قال حلو ال style البارحة لابسه نور، لانه هن اختاروا بال live. كيف؟ عم بيسالوك حلو ال style اللي لابسه نور البارح، لانه هن اختاروه بال live. ايه حلو. هذا هن style هم، رايهم. الله شو هالشيك والحركات، متذوقين. حبيبي حبيبي عبود، يلا بكره نصور. ايه ايه انا جاهزة. يلا جد اصحي الصبح، البس حفية الثاني. طيب تمام ان شاء الله. اي ساعة بفيقك يعني؟ يعني نحن تصويرنا بكون مثلا على الساعة 4 هيك على العصريات، ما بكون ايه الصبح. ممتاز. ايه فعلى 2 اصحي وتعالي ونصور يا جماعة. بكره ان شاء الله في reel، اذا صورنا انا وربا في reel. لا بكره رح فيقك، رح فيقك، رح اعير تليفوني. بتعرف امبارح على اساس عيرت تليفوني ولا ما عيرته للمساء ولا الصبح. ونمتي. ونمت. كبسوا على الشاشة يا جماعة. كم عمرها؟ عمرها 20. برج الأسد، طويلة ترى. قال شو؟ قال شافتني قالت لي اوه محسبة حالي أطول منك. قربت عليها وطلعت هيك في فرق. كيف تحسبي إنه أنت أطول مني وهيك في فرق؟ إيش النظر؟ هو لأن كنت بعيد عني فشفتك أنت بعيد. صحيح، شو اكثر لون بتحبيه؟ والله ما ها بتقولي على كيفك. على كيف. ها توقعت. لا لا، انا بحب اكثر شيء اللون الاسود. حلو. Thank you جلال. والرمادي ايه، والابيض كمان. الرمادي انا كثير بحبه، الماما بتحب لون الرمادي لان تعليقاتكم بيض ترى. ايه عن جد، انا في شغلات ما برد. ليش نحن بال live اذا انت ما تقري تعليقاتنا؟ طب شو بدي اقرا؟ تعليقاتهم بيض، يخرب بيت الحقد. شو هاد؟ بك عم يحكوا علي؟ لا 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 لا، هن عادي، مع اي بنت بطلع بيحكوا هيك عادي يعني، مو لا لا اول واحد. خلص، حبوني حبوني غصب عنكم، خلص. يخرب بيتكم، تعليقاتكم كيف؟ اخذنا ثلاث قفازات. وجه السعد يسعد دينك. لا روحي بس خلصي الطبخه بعتي لي guest بس يلا bye bye. يلا bye. خرب بيتكم. قال ثقيلة على القلب، ما ثقيلة على قلبي، بالعكس خفيفة على قلبي، ما حبيناها، أنا حبيتها مثلا، شو خص؟ خرب بيتكم انتوا، أي بنت طلعت معها بحياتي ما حبيتوها، في بنت حبيتوها؟ ما في. سوريا السع طالعوا كل الكل عندهم كل تنمر الهي. والله انتوا اولادكم راح يطلعوا معاقين بالايام، بكره بتشوفوا. فاكر 2019؟ لا والله عندي زهايمر. شو هي 2019؟ انه عام وعدى علينا للاسف. اتذكر اليوم وبكره والبارح. ليك ليك شو غيرانين منه التعليقات. الله يخرب بيتكم، ضاربة ما ضاربة، شو خصكم هي حياتها الشخصية؟ شو عم ناكلها نحن؟ شو خصكم؟ شو خصكم؟ خليكم بحالكم، انتوا لو بايدكم ما بتقصروا، بتضربوا لو بايدكم، بس المجتمع اللي انتوا عايشين فيه يمكن ما يخليكم، فخليكم بحالكم احسن. ايوه. ليش جو خليهم شايلين اورو، شايلين اورو اكثر، لانه ما في بنت عم تعجبهم بالحياه كلها، ما في. اشوف بس بنت، احكوا لي اسم بنت بالتعليقات انتوا حبيتوها معي، بنت وحده، ما بدي اكثر، بنت.